دلوقتي الحكومة البريطانية عملوا حاجة جديدة، ده نوع فيزا جديد لسه أول مرة الحكومة البريطانية تعمله. ده هيسهل لك خالص خالص. هو من الآخر كده إنجلترا يعني تقدر تقول كده إنها فاتحة الباب، يعني اللي عايز يجي يجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جايب لكم خبر حلو، والخبر ده أنا لسه طبعه امبارح بالليل من على الإنترنت، من على الموقع الرسمي للحكومة البريطانية عن موضوع الفيز. انا كنت عملت فيديوهين 2 قبل كده على موضوع اسهل طريقة للسفر لانجلترا، وكنت بكلمك فيها على الفيزا الدراسة. دلوقتي الحكومة البريطانية عملوا حاجة جديدة، ده نوع فيزا جديد لسه اول مرة الحكومة البريطانية تعمله. ده هيسهل لك خالص خالص. هو من الاخر كده انجلترا يعني تقدر تقول كده انها فاتحة الباب، يعني اللي عايز يجي يجي. ولكن اشرح لك الفيزا دي كلها. فلو انت كنت متابع الفيديوهات بتاعتي وشفت الفيديوهين الاولانيين عن فيز الدراسه وازاي تيجي انجلترا والحاجات اللي المفروض تعملها وما تعملهاش، تابع الفيديو ده وهتلاقي حاجات جديده خالص. دي اخر فيزا دلوقتي طالعه، اسمها تي 5، يعني الابلكيشن اللي هتقدم عليه اسمه تي 5. وهسيب لك الديسكريبشن تحت في اول كومنت في الفيديو، فيه الموقع بتاع ال الكلام ده، هتشوفه بالظبط موجود هنا، وهنتكلم مع بعض وهشرح لك كل الحاجات دي. طيب ايه بقى يا سيدي موضوع الفيزا ده، وليه انجلترا دلوقتي عملوا الكلام ده؟ من الواضح كده ان الشعب الانجليزي مش عايز يشتغل الشغلانات اللي هي بفلوس قليلة او اللي هي ببلاش خالص. يعني في انواع شغلانات اللي هو شغل الشاريتي، شغل الجمعيات الخيرية. دي منظمات وجمعيات خيرية بتبقى شغالة ببلاش. فدلوقتي مفيش حد شغال في الحاجات دي، والجمعيات الخيرية دي انا اصلا كنت بعمل عليها فيديو كان المفروض هنزله الاسبوع ده، ولكن بسبب اللي حصل ده انا اجلته للاسبوع اللي جاي. وقلت اقول لك على ده دلوقتي، وبعدين هنتكلم على موضوع المنظمات الخيرية وهوريك كل حاجة فيها. لكن انجلترا قرروا ان هم يجيبوا ناس من بره تيجي تشتغل هنا ببلاش. يعني من الاخر كده، انت جاي تشتغل، مش هتاخد فلوس، مش هتعمل حاجة، بس انت هتخش انجلترا. خليك معايا، هفهمك كل حاجة، ماشي؟ الفيزا دي اسمع كل حاجة فيها، وبعد كده قرر انت عايز تعمل ايه. الموضوع كله يرجع لك انت في الاخر ولظروفك انت ولحياتك انت. ولكن خليك معايا في الموضوع ده. هاخدك واحده واحده وهقرا لك كل حاجه من الورق، انا ما بقولش حاجه من عندي، انا هوري لك كل حاجه من على الموقع الرسمي وانت قرر بعد كده. فتعال احكي لك على الفيزا دي واحده واحده. اول حاجه، ده الورق اللي انت هتشوفه على صفحه الانترنت لما تفتح الفيزا دي. الفيزا دي اسمها Charity Workers Visa Temporary Work. اوكي، فانت جاي تشتغل لشاريتي، وشاريتي انت بتشتغل ببلاش، اللي هو فالنتير، شغل متطوعين. انت جاي متطوع انك تساعد وتشتغل وتعمل حاجات من غير مقابل. اوكي، مين هم الناس او انت تقدر تقدم على الفيزا ديت ازاي؟ آه you want to do unpaid volunteer work for a charity. يعني انت عايز تشتغل بدون مقابل لحاجه من حاجات الشاريتي. uh, you meet the other eligibility requirements. اوكي، ففي other requirements، في حاجات تانية مطلوبة ان انت لازم تكون عندك. الحاجات دي ايه هي الحاجات دي؟ تعالى هنخش وهنتكلم فيها. لما تخش على الموقع وتدوس على اللينك دي بتاعت other requirements دي، هتاخدك على الصفحة دي. اوكي، eligibility requirements. مين هم الناس اللي يقدروا يقدموا على الفيزا دي؟ اول حاجة ان يكون عندك 18 سنة. فبداية انك تقدم على الفيزا دي لازم يكون عندك 18 سنة. طيب هل في حد اقصى للموضوع؟ يعني لحد كام سنة؟ من 18 لكام؟ لا، مفيش حد اقصى، من 18 لحد الى ما شاء الله. فبراحتك في الموضوع ده. لو عندك 60 سنة 70 سنة وعايز تقدم على الفيزا وشايف انك تقدر تيجي تعمل شغل تطوعي هنا، اتفضل قدم ومفيش اي مشاكل، محدش هيقول لك حاجة. طيب الحاجة التانية، حساب البنك بتاعك. لأول مرة في تاريخ الفيز كلها بتاعت انجلترا ان يكون حساب بنكك فيه 1270 جنيه استرليني فقط لا غير. يعني ده اقل رقم في حسابات البنوك كلها،
اللي في تاريخ الفيز كلها انهم يطلبوا رقم زي ده 1270 جنيه فقط لا غير يكونوا في حساب بنكك، على شرط انهم يكونوا في حساب بنكك بقالهم 28 يوم. يعني ما ينفعش تروح تحطهم النهارده اهم وبكره تروح تطلع البنك ستيتمنت وتاخدها وتروح تقدم بيها، هيقول لك ما بقى لهمش 28 يوم في حسابك، فما ينفعش. 1270 جنيه استرليني يكونوا في حساب بنكك بقى لهم 28 يوم. كل انواع الفيز اللي قبل كده او اللي في تاريخ حياه انجلترا والفيز والكلام ده كله كان لازم يكون معاك حساب بنك وفي مبلغ كبير على حسب الفيزا اللي انت بتقدم عليها لمده 6 شهور. دلوقتي ده بيقول لك 1270 جنيه بس لمده 28 يوم بس. يعني مسهل لك المواضيع اهي. انا عمال اقول لك المتطلبات بتاعه الفيزا، وانا شايف ان كل دي مزايا لحد دلوقتي. يعني اهو من سن 18 الى ما شاء الله، و1270 جنيه في حساب بنكك لمده 28 يوم، تطلع البنك ستيتمنت وكده انت تمام ماشي. دول حاجتين. الحاجه الثالثه ودي اهم حاجه، انت جاي تشتغل شغل تطوعي عند مين بقى؟ هتشتغل مع مين؟ هتشتغل فين؟ هو ده بقى السؤال. فلازم تكون مقدم على شغل اوريدي والناس وافقوا لك انك هتيجي تشتغل، تمام، وهم بلغوا الهوم اوفيس ان الراجل ده احنا عملنا معاه انترفيو اونلاين وخلاص عايزينه يجي. فالهوم اوفيس بيديهم ريفرنس نمبر. have a certificate of sponsorship reference number from UK sponsor، اللي هو كده بالمعنى بتاعنا الكفيل بتاعك. الكفيل اللي هيدي لك الشغل هيكلم الهوم اوفيس، الهوم اوفيس هيديهم ريفرنس نمبر. الريفرنس نمبر ده انت هتحطه في الابلكيشن بتاعك، واول ما يشوفوه معناها ان كده خلاص انت توافق لك على الشغلانه وهم عارفين انت جاي تشتغل فين. فطالما جالك الريفرنس نمبر ده انت كده عديت 70% من مرحله التجهيز للفيزا وكل الكلام ده. تمام كده. خليك تاني فاكر، هفكرك. 18 سنة إلى ما شاء الله، 1270 جنيه استرليني يكونوا في حسابك لمدة 28 يوم. وأهم ما في الموضوع الريفرنس نمبر اللي هتجيبه من السبونسر بتاعك اللي هو أساسا وافق إن أنت تيجي تشتغل هنا. هقول لك على الموضوع ده وهسهله لك دلوقتي، وهسيب لك كل اللينكات تحت في الفيديو. خش بص عليها ازاي تقدر تقدم على الشغل، وهشرحها لك دي كمان. الحاجة التانية، هنا بقى في شويه حاجات كده يعني هي ديتيلز صغيره انا قريت عنها وهشرحها لك. هم كلهم الثلاث سطور دول داخل فيهم شويه كلام كتير كده. طيب، من الحاجات اللي انا فهمتها من الموضوع ده ان انت ما ينفعش تيجي تشتغل هنا تحت اي شغل دياني بتاع دين. يعني مثلا ما ينفعش ان انت تكون تابع لكنيسه معينه او لجامع معين فجاي هنا علشان تخدم في الكنيسه او تشتغل خطيب في الجامع او بتساعد الناس اللي مش عارف ايه، مش هيدوك الفيزا للسبب ده. لكن لو جاي تشتغل في اي حاجه تانية اوكي، انما ريليجنز، ديانات، لا. طيب، ده اللي انا قلته لك على موضوع السبونسر. هم كلهم بالظبط ال5 خطوات دول. السيرتيفيكيت اوف سبونسرشيب، انت بتقدم مع الشركه اللي انت هتيجي تشتغل معاهم، اللي هم هيكونوا الكفيل بتاعك وانت جاي تشتغل معاهم فور فري. رقم واحد هتقدم معاهم. رقم اتنين، هم لما يوافقوا لك على الشغل، وهقول لك الحته اللي في النص ما بين انت قدمت معاهم لحد ما هم يوافقوا لك على الشغل هجي لك فيها دلوقتي. هم هيدوا لك السيرتيفيكيت. هي مش سيرتيفيكيت، هي مش شهاده هتاخدها فعليا في ايدك، لا، هو ريفرنس نمبر، بس هم بيسموه سيرتيفيكيت ان هو اتوافق لك عليها. يعني الريفرنس نمبر ده هم بيبعتوه للهوم اوفيس. الهوم اوفيس عايز يشوف مع الريفرنس نمبر ده منهم هم جواب مكتوب فيه الجوب ديسكريبشن بتاعتك. الجوب ديسكريبشن هيكون مكتوب فيه بالظبط انت بتعمل ايه وبتشتغل كام ساعه. ما يكونش اقل من 20 ساعه في الاسبوع، اي حاجه لحد 20 ساعه في الاسبوع او اكتر. وطبعا الشركه اللي طلعت لك الشارتي او المكان اللي طلع لك الريفرنس نمبر ده هيكون ريجسترد في انجلترا، يعني هيكون معترف بيه جوه انجلترا. فطالما معترف بيه جوه انجلترا وادوا لك الريفرنس نمبر ده انت حطيته في الابلكيشن بتاعك، خلاص الموضوع منتهي. دي بقى الحته بتاعت money to support yourself، الفلوس اللي انت تخليها معاك عشان تصرف بيها على نفسك. يعني لما تيجي 1270 جنيه استرليني اهي زي ما قلت لك، وهسيب لك اللينك تحت
خش وبص عليها هتشوفها 1270 جنيه يكونوا في حسابك لمده 28 يوم. بص انا حاطط خطوط تحت كل الكلام المهم اللي انا عايز اقوله لك وبشرح لك الباقي انا بقى. طيب نعيد تاني؟ ما نعيدش تاني. طيب انت خش ودور وشوف وانت هتعرف حاجات كتير. المهم حاجه حلوه قوي بقى في الموضوع ده كمان، ودي بقى اللي عجبتني يعني بصراحه كده، دي اللي جايبه خلاص الموضوع كله. انت لو قدمت على الفيزا ديت وتوافق لك عليها، لو انت في مصر متجوز وعندك عيال، واحد اتنين تلاته اربع عيال اي حاجه، تقدر تجيبهم معاك هنا وتقدم ليهم هم كمان، لان انت جات لك الفيزا بتاعتك، هم كمان هياخدوا الفيز دي وهيجوا معاك هنا. حلوه ولا مش حلوه؟ حلوه. ولكن زي ما قلنا، هنا بقى سيبك من الورق ده خلاص. انا كده قلت لك على اللي في الورق، بس تعالى بقى ايه اشرح لك الليله. آه، انت دلوقتي راجل في مصر متجوز وعندك عيال، عيلين ثلاثه اربعه ان شاء الله حتى واحد. انت جاي هنا عشان تشتغل بس مش هتقبض، ماشي؟ ولكن دي بدايه دخولك البلد، وجيت وقعدت وترستقت وبقى معاك مراتك وعيالك، تمام؟ من حقك انك بتشتغل ال 20 ساعة العمل التطوعي ده ببلاش، ومن حقك انك تقدم على شغلة تانية تشتغل فيها ما بين 20 ساعة ل 30 ساعة برضو في الاسبوع، ودي بقى تقبض عليها. طيب مصاريف الفيزا ايه؟ الفيزا دي عشان انت تقدم عليها مصاريفها ايه؟ في الموقع ده هتلاقي اللينك اللي تدوس عليها هتدخلك على المصاريف، ماشي؟ انا ما طبعتهاش بس انا قريتها وعارف الفيزا كلها كده على بعضها شاكب راكب من الاول للاخر، واللي انت هتدفعه هنا ماشي 259 جنيه استرليني. يعني خلينا نقول 260 يا عم، عشان بس ما نقعدش نلخبط الناس واتلخبط انا كمان معاكم. 260 جنيه استرليني ده كل الموضوع، تمام؟ فيزا مدتها 12 شهر. طيب دلوقتي في حاجه كمان، ما انا قريتها هنا برضو، آه، ممكن تعفيك من انك تقدم حساب بنك فيه 1270 جنيه استرليني لمده 28 يوم. فاكرين الموضوع ده؟ ده من الاوراق المهمه اللي لازم تقدمها، تمام؟ حاجه ممكن تعفيك من الموضوع ده ان الكفيل بتاعك اللي انت جاي تشتغل عنده هنا يقول ان هو متكفل بمصاريفك اول شهر من وجودك هنا. لو الكفيل بتاعك كتب في الجواب اللي هيبعته للهوم اوفيس اللي هيبعتوا لك بعديه الريفرنس نمبر، الجواب ده اللي راح لهم ده الكفيل بتاعك كتب فيه ان هم على استعداد انهم يتكفلوا بمصاريفك اول شهر، طالما دي اتكتبت في الجواب والهوم اوفيس شافوها، انت كده خلاص مش محتاج تجيب حساب البنك ابو 1270. تمام؟ حبه كده يعني ايه، عشان بس اكد لك ان كل الكلام اللي انا قلته لك ده صح، ومن الويب سايت اهو ممكن تخش تقراه، كاتب لك what can and cannot do، يعني تقدر تعمل ايه وما تقدرش تعمل ايه. alright. you can تقدر تعمل study، يعني لو انت شغال مع في العمل التطوعي ده ال 20 ساعه تقدر تقدم على كورس وتروح تدرس، تمام؟ ده رقم واحد. رقم اتنين، احنا قلنا الفيزا مدتها 12 شهر، اوكي؟ فانت تقدر تقدم على كورس برضه يكون مدته 12 شهر او اكتر، هنخش في الموضوع ده بعدين، تمام؟ work for your sponsor in the job describe، يعني تشتغل للكفيل اللي هو اساسا كان في الجوب ديسكريبشن اللي هم ادوا لك الفيزا عليه. ما ينفعش تيجي هنا تسيب الكفيل وتمشي، لان دي ممكن يكونوا حاطين عينيهم عليها ويبقى فيها مشاكل. رقم ثلاثة، you can do a second job in the same sector from the same level for up to 20 hours per week. تقدر تروح تشتغل شغلانه تانية، ده اللي انا قلت لك عليه، تمام؟ لحد 20 ساعه في الاسبوع، تمام؟ الحاجه الثالثه ودي بقى اللي عجباني اصلا في موضوع الفيزا ده، انك تقدر تجيب مراتك وعيالك معاك، اوكي؟ اما بقى الحاجات اللي ما تقدرش تعملها، فاول حاجه فيها انك ما تقدرش تروح تشتغل شغلانه فول تايم وتاخد عليها فلوس. يعني ما تقدرش بقى تسيب موضوع الشاريتي والتطوع، العمل التطوعي اللي انت اصلا جاي له ده، ما تنفعش تسيبه وتروح بقى تشتغل شغلانه وتثبت نفسك في شركه وبقبض وشغال والليله حلوه. لا، ما ينفعش تعمل كده دلوقتي، اوكي؟ ما ينفعش تروح تثبت نفسك في شغلانه، ده رقم اتنين. هم بيأكدوا عليك الموضوع انك ما ينفعش تتثبت في شغلانه. رقم ثلاثة، مالكش اي بابليك فند. ايه هي البابليك فند يا جماعه؟ اللي هي المعونات بتاعه الحكومه. يعني لو عيان ما ينفعش تروح تتعالج على حساب الحكومه. لو مش عارف ايه، مالكش معاشات. لو انت راجل عنده 65 سنه الا شهر وجيت هنا بقى عندك 65 فتقول خلاص انا طلعت معاش وتقعد هنا تاخد معاش، لا، مالكش معاشات.
دلوقتي هنا في انجلترا علشان ال NHS اللي هو الناشونال هيلث سيرفيس، اللي هو العلاج والمستشفيات والادويه والمرضى والحاجات دي كلها. ال NHS ما بقاش عنده القدره ان هو يعالج اي حد، وما بقاش فيه دكاتره، وما بقاش فيه حاجات كتير، قصه كبيره. المهم ما بقوش بيعالجوا اي حد جاي من بره غير لما يدفع فلوس. تمام. الفلوس دي انت بتدفعها قبل ما تخش البلد. ففي حوالي، انا مش فاكر كام بالظبط، ولكن علشان ما اكونش يعني بكدب عليك، هم 460 جنيه تقريبا. بس وانت بتعمل الابلكيشن بتاعك ده هيطلع لك الرقم الصح بالظبط، بس هم حوالي 460 جنيه تقريبا، دول بتدفعهم قبل ما تيجي البلد. يعني اعتبرهم مصاريف طالعه مع الفيزا. في حاله انك تعبت، في حاله انك حصل لك اي حاجه هنا ومحتاج تروح مستشفى، انت بتبقى دافع ده، هو بيعتبروه تامين. تمام، ده التامين بتاعك وانت موجود هنا في البلد. جرى لك اي حاجه تروح تتعالج ب 460 جنيه بتوعك دول. اوكي. طيب، عشان انا بقالي شويه قاعد وبتكلم ومش عايز الناس تزهق من الفيديو، تعالى كده ايه بقى نعمل تصفيه لكل اللي احنا قلناه ده. هرص لك الموضوع كده واحده واحده، كل النقط المهمه فيه، وهحاول اقولها لك بالترتيب. اوكي. انت عايز تقدم على الفيزا، الفيزا اسمها تي 5. اوكي. واللينك بتاعتها موجوده في الفيديو لرابع مره لعاشر مره بقولها لك تاني. طيب، رقم واحد، بتروح تبص على اللينكات اللي تحت في الفيديو عشان تقدم الاول على الشاريتي شوب او الفالنتير ورك اللي انت جاي تقدم عليه. هيبعتوا لك الريفرنس نمبر. اوكي. دي مشكلتك انك تتكلم معاهم وتظبط الانجليش بتاعك. على فكره مش مطلوب في الفيزا انك تكون بتعرف تتكلم انجليش، ولكن بالعقل كده انت جاي تشتغل في بلد بريطانيه بتتكلم انجليزي، على الاقل يكون عندك شويه الكوميونيكيشن، يعني عشان تعرف تتعامل تعاملات يوميه مش اكتر. رقم واحد، جات لك الريفرنس نمبر من السبونسر بتاعك. رقم اتنين، يكون معاك 1270 جنيه في حساب بنكك انت لمده 28 يوم. رقم ثلاثة، 259 جنيه، هنقول 260 يا سيدي، مصاريف الفيزا بتاعتك. رقم أربعة، هتقدم بقى ايه الابلكيشن نفسه. هتحط كل الحاجات دي وتملى الابلكيشن، وهتحط كل الداتا بتاعتك وهتقدم. التقديم بالظبط من اليوم اللي هتبعت فيه الابلكيشن بتاعك هيردوا عليك في خلال 21 يوم. ودي اسرع فيزا حصلت في تاريخ انجلترا، ان انت في خلال 3 اسابيع بيجي لك رد، يا بالموافقه يا بالرفض. ولكن انت لو عندك كل الحاجات والاوراق بتاعتك جاهزه وسليمه وجبت كل حاجه، خلاص بتتقبل. واخيرا وليس باخيرا، انا ممكن افضل اتكلم كده سنين ماشي. فعشان بس وقت الفيديو وعشان نخلص الموضوع، انا عارف ان في اسئله كتير هتجيلي من الناس، فلو في اي اسئله عندك مهما كان السؤال ايه هو، اوكي، اكتبه تحت في الكومنتات وهرد عليك. لو بتتفرج على الفيديو دوت على اليوتيوب، اكتب اي كومنتات انت عايزها. لو بتتفرج على الفيسبوك، اعمل شير لاصحابك، واللي عايزين يسالوا عنه ممكن يكتبوه على الفيسبوك او على اليوتيوب، انا برد على الاثنين. من الاسئله اللي هتجيلي وانا عارفها، واول وراهنكم ان ده هيحصل، ان الناس هتبدا تسالني ايه هو العمل التطوعي اللي احنا هنيجي نشتغل فيه، يعني من الاخر كده هنيجي نعمل ايه. وهو ده اللي انا قلت لك عليه في اول فيديو، ان انا كنت بجهز فيديوهات عن المنظمات الخيريه هنا في انجلترا. فلو انتوا حابين اكتبوا لي في الكومنتات، وانا هصور لكم المحلات بتاعه الشاريتي والشغل بتاع العمل التطوعي وطبيعته ايه وانواعه ايه وكل حاجه. يعني انا والويب سايت، على فكره الناس اللي هتخش تقدم على السبونسر ولما يخشوا يقدموا، دي شركه من الشركات اللي بتعمل عمل تطوعي اسمها نيوتن دي. ونيوتن دي اساسا كاتبين لك على الويب سايت بتاعهم هنا. لما تخش على الويب سايت هتشوف الكلام ده. انت بص، دي اول صفحه لما تفتح الويب سايت هتلاقي فولunteer working، ولما تدوس عليها دي الصفحه الثانيه اللي هتطلع لك ان هم بيعملوا سبونسر للتي 5 فيزا. فيا جماعه الموضوع حلو وسهل وجميل، والدنيا بقت حلوه قوي. خشوا اتفرجوا على الفيديو للاخر عشان تعرف كل المعلومات اللي انت عايزها. اعمل سبسكرايب واعمل لايك، هيوصلك مني كل الفيديوهات الجديده عن العمل التطوعي، وهتشوف كل حاجه وانت اللي تقدر تقرر. وكفايه عليكم بقى كده عشان انا اتكلمت كتير النهارده. يلا سلام.